فرحة العيد هتبقى فرحتين يا جماعة، فرحة العيد هتبقى فرحتين. تم تعويضنا عن الكارثة والقرف اللي حصل في تحديث رمضان للجواهر المجانية او ما تعرف بالجواهر الوردية. تم تعويضنا عن الحدث الزبالة اللي ما كانش كافي ولا كانت سكناته حلوة، وكان حرفيا وده يعني ده بكلام ناس تانيين او بكلام يوتيوبرز كبار زي سكر، ان ده كان اوحش وازبل حدث اسمه ايه ده، حدث جواهر وردية في فري فاير. ولكن الحمد لله تم تعويضنا عن الحدث الزبالة ده يا جماعة، وانا كنت واثق ان حدث سولارا هيبقى اجمد من المتوقع يا شباب، ويب لم يخب املي ولا ظني ابدا في حدث سولارا خالص نهائيا. فطيب ايه الحكايه وايه الحوار وكل ده هنعرفه دلوقتي. هاي شباب، معاكم زياد من قناه جيم انترتينمنت، والنهارده هنعرف ايه هو الحوار بتاع الجواهر الورديه. طبعا من فتره او مش من فتره، في حدث رمضان نزل لنا عرض او مش عرض، حدث الجواهر الورديه. وبعد ما نزل حدث الجواهر الورديه تمام، نزل الحدث غير كافي، كان في عدد جواهر ما يجيبش كل السكنات اللي كانت موجوده، واللي طلعوا بسكنات غالبا يا اما كانوا طلعوا بهذا السكن، بهذا السكن زي ما انتم شايفينه قدامكم السكن ده، او كانوا طلعوا حتى بالسكن ده. وكان في سكنات تانية جامدة محدش قدر ان هو يطلع بيها خالص، ولكن تم تعويض هذا الموضوع المقرف يا جماعة. لان زي ما انتم شايفين لو دخلتوا دلوقتي وجيتوا على اللي هي المنطقة دي، هتلاقوا ان في حاجتين. في اول حاجة عندنا وهو توكن سولارا او توكن انفينيتي. توكن انفينيتي ده هنستبدله بسكنات وبحاجات خاصة ليها علاقة بحدث انفينيتي، هوريها لكم في الفيديو. وعندنا نجمة الكون ومحبوبة الملايين واكتر، يعني ايه، حاجة مشهورة بالنسبة للعيبة فري فاير اللي ما بيقدروش يشحنوا واللي بيحبوا احداثها قوي، الا وهي الجواهر البنفسجية ومش وردية، لان هي مش لونها وردي تمام، هي لونها بنفسجي تمام. انا كان معايا 19، فاللي معاه اكتر من 19 انت كده ايه، الدنيا ضحكالك وحياتك حلوة ومفيش اي حاجة وحشة. طيب اللي حصل ان انتوا لو دخلتوا دلوقتي على الاحداث ونزلتوا هنا، هتلاقوا ان مهمات الجواهر الوردية او الجواهر البنفسجية نزلت دلوقتي يا جماعة زي ما انتم شايفين اهو. تسبب في طب والله سهلة، تسبب في 2000 ضرر، 400 دي ولا 2000 دي ولا انا عندي حاول في الارقام تمام عشان متفقين. وطبعا زي ما انتم شايفين المبالغ والمهمات دي بتتجدد يوميا، يعني كل ده يتجدد يوميا، يعني محدش يفتكر ان هو مثلا انتوا هتخلصوا دي فخلاص كده، لا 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 لا، انتوا مثلا عملتوا مثلا ايه رقم 1 ورقم 2 ورقم 3 النهارده، هيجي من بكره هتلاقوا رقم 1 و2 و3 اكنكم ما عملتهمش اصلا. زي ما انتم شايفين لم تبدأ بعد. طبعا في عندنا 10 20 30 40 10 تاني 20 30 40، وعندنا واحدة كمان يا جماعة، عندنا واحدة كمان برضو لم تبدأ بعد، بس دي يعني هي عامة نفسها. لا هو بس في فرق 10 20 30 40 50 تمام. فالظاهر ان احنا هنطلع بحاجات جامدة، ولكن ما تنسوش ان ده معتمد على شيء مهم، وهو على استمرارية اللعب. الموضوع ده معتمد على استمرارية اللعب. يعني لو انا شخص بلعب مثلا كل يومين ويومين، للأسف انا مش هقدر ان انا اجمع اعداد كافية من الجواهر البنفسجية او الوردية تكفي ان انا اشتري سكن او اشتري رقصة او اشتري اي حاجة من الحاجات دي. لكن انا لو بلعب يوميا بالساعات وبخلص، يعني انا لو خلصت المهمات دي
والمهمات دي فانا كده في التمام. لو خلصتهم في يوم واحد فانا كده في التمام، لان هيجي اليوم التاني اخلص دي ودي فبرضو هكون في التمام. طيب ايه هي السكنات او الرقصات المتوفرة الخاصة بهذا الحدث؟ لم يتم الاعلان عنها، ولكن تم الاعلان عن ايه تم الاعلان يعني عن الايه، عن المهمات. زي ما انتم شايفين 3 مهمات او 4 مهمات ضرر، وبعد كده اقتل 10 في وضع التصنيف، بعدين اقتل 20 في وضع التصنيف، 30 40 كلها حاجات ايه ده، كلها حاجات سهلة وتافهة وايزي بيزي ليمون سكويزي. مكتوب اليوم والساعة والتوقيت وكل حاجة مكتوب. يبدأ الحدث في 2 من الشهر الجاي. واو، يعني عيد ميلاد، توكنات هتتبدل، جواهر، يعني الدنيا تمام قوي. شهر 6 بقى شهر الفيفوريت بالنسبة لي، ده غير انه هينزل فيه حاجات كتيرة جدا. طبعا مكتوب الميعاد ان هو هينزل في يوم 2 في شهر 6. وزي ما انتم شايفين هنا برضو في حاجات سهلة وعبيطة اوي، يعني اللي هو ايه، قم بإحياء نحي صديق. يعني انا ما بحبش الحاجات دي. قم بإحياء صديق مرتين، ما ليه؟ طب ليه كلها قم بإحياء؟ انا واحد قالون، انا بلعب قالون. انا دونت هاف اني فريندز، يا جماعة. ما عنديش، استنوا يا جماعة، انا واحد ما عندوش فريندز ابدا. انا واحد ما عندوش فريندز يا جماعة. انا واحد ما عندوش فريندز. ليه احيي فريندز مش عندي يا جماعة؟ الله، اتمنى تكونوا فهمتوا النكتة. انا واحد ما عندوش فريندز. وطبعا عايز اقول حاجة للناس اللي مش صاحية واللي مش واخدة بالها، تمام؟ قبل اي حاجة بس لا السكن ده لان ايه، ما مستفز. الناس المش صاحية، المش مذاكرة، المش واخدة بالها، انا عايز اقول لكم على حاجة غاية في الاهمية. لحظة واحدة نغير بس الشوز بتاعتنا. طبعا قبل ما اقول لكم على حاجة، في دلوقتي ميزة اتفعلت، تمام؟ وهي الميزة دي تقدروا ان انتوا كل جيم عندكم مثلا شنط، سكنات لشنط، كل جيم تلعبوه يتغير شكل وسكن الشنطة لما لا شيل دي، لما تفعلوا اللي هي الوضعية اللي تحت دي. طبعا كذلك في الباراشوت، بس انا مش مفعلها. في اللوت بوكس كل ما هتقتلوا حد هيطلع لوت بوكس من المختلفين دول. وكمان حتى هنا في المزلجة دي ولا الزلاجة دي. وطبعا اللي انا عايز اقوله للناس المش مصحصحة، بخصوص توكن انفينيتي يا جماعة، للناس اللي مش مصحصحة بخصوص توكن انفينيتي، حاليا لو نزلتوا سولار برج التلفزيون ورحتوا عند المكان اللي هو بتجيلنا منه اخبار لعبة فري فاير، هتلاقوا ان حاليا متوفر ان انتوا تجمعوا توكن سولار اللانهائي او توكن انفينيتي، وهيتحسب لكم هنا عدده. انا طبعا معايا واحد لان انا عمالة تحصل حاجات مش مخلياني عارف اجمع، وطبعا دول كانوا معايا قبل كده، فالدنيا تمام. نزود عليهم وهنبقى ماما مية، الدنيا تمام خالص. طيب ايه الحاجات اللي ممكن نبدل توكن الانفينيتي بيها؟ عشان انا عارف دلوقتي كله عايز يعرف ايه الحاجات اللي ممكن يعني ايه نبدل توكن انفينيتي بيها. هوريها لكم حالا، ما تستعجلوش. طبعا زي ما انتم شايفين اي حاجة عليها علامة انفينيتي هي دي الحاجة اللي ايه بتكون نقدر نبدلها بتوكن انفينيتي. لحظة واحدة، اهي واحدة من ضمن الحاجات اللي ممكن نبدلها بتوكن انفينيتي، مش دي اللي بعدها، وهي تلجة انفينيتي العظيمة دي بالمجان مقابل توكن انفينيتي. هل كنتم تتخيلوا هذا؟ هل كنتم تتوقعوا هذا؟ وبس مش طبعا تلجة انفينيتي بس، ده في كمان السلاح اللي هو عليه علامة انفينيتي والتلجة دي برضو. انا بس ايه، لحظة، السلاح اوريهولكوا اهو دلوقتي اهو. هذا السلاح الجامد ذو الافكتات الجامدة
تمام. هذا السلاح الجامد جدا ده برضو ضمن حدث انفينيتي. وصدقوا او لا تصدقوا، صدقوا او لا تصدقوا، المنجل الخاص بالكريمنال الذهبي مجاني يا شباب، مجاني. اي حاجة عليها علامة انفينيتي دي مجانية 100%. طبعا يعني ما عدا حاجه هوريها لكم هنا في الزلاجات، ما عدا الزلاجه اللي هي عليها انفينيتي دي، او الزلاجه على شكل انفينيتي. ويقال ان التلجة قد تكون مش بالمجان. ايوه هي الزلاجه الجامده دي مش للاسف تبع حدث انفينيتي المجاني، ولكن تبع حدث انفينيتي بالجواهر. وطبعا اهم واعظم وافخم حاجه، لا دي اللي هي اللي فاتت دي طبعا عارف ان هي كان عليها انفينيتي، بس دي بالجواهر. اعظم وافخم حاجه بالمجان في حدث انفينيتي المجاني، انا مسميه حدث انفينيتي المجاني، وهي العربيه اللي انتوا شفتوها دي يا جماعه. بالنسبه للشنط فما فيش اي شنط. بالنسبه لللوت بوكس فهو غالبا بنسبة كبيرة اللوت بوكس اللي هو بتاع الكريمنال ده مجاني، ده بنسبة كبيرة. خلونا نشوف باقي الحاجة. طبعا هي دي كل الحاجات اللي كان عليها انفينيتي اللي انا وريتها لكم، بس هي دي الحاجات اللي هتكون بالمجان، واللي انا قلت لكم هي مش بالمجان، هي مش بالمجان. وبس هو ده كان الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان ما تفوتكوش الفيديوهات الجايه والتسريبات الجايه والحاجات الكتير اللي جايه. واتمنى ليكم يكون الفيديو امتعكم، والسلام.